ما مستورة، صافي انا. نوضي لبسي شي عباية باش تجلسي مقاده. نوضي، تي دايرة لي المانطا تقول غنكفنك، غنديك دفنك. كاين الشتاء، استرفقي في المغرب البرد. جلسي اختي على مسعوده، جلسي. ولا تسترفقي، راه كنا جلس كيضحك. زيدي زيدي دوري تا راسك ونديوك نكفنو، نديوك ندفنوك. صافي كفنتي راسك ولا؟ مبتسله. حنا بغينا نتسترو، حشومه استرفقي. ولبسي شي، لبسي شي، نوضي لبسي شي. استرفقي، ديما كنصيفط لك الورد، حشومه عليك. وسيري لبسي شي عباية. استرفقي، راني مستورة. ها ها ما مستورة، صافي انا. نوضي لبسي شي عباية باش تجلسي مقاده. نوضي، تي دايرة لي المانطا تقول غنكفنك، غنديك دفنك. كاين الشتاء، استرفقي في المغرب البرد. نعطيك عباية. باغا تزوجي انت ولا اش باغا؟ اه. حجبانك هادوك ولا مطراسيهم؟ طراسي. فين هو الزغب ديال الحجبان؟ طار ياك؟ والله حتى كاين حجباني. فين هما؟ هادشي دابا لي على القلم. سيري حجارك يشدوك ليه. اسمك الله. ايوش. حتى سماك الله، من ايوش ولا الروينه؟ ايه ورا ايوش هي ايه. قولي سميتك، من ايوش ولا الروينه؟ التخربيقه ديال ايوش. ايا شحال في عمرك؟ 20. تبارك الله، تاع 20 ودير هاد الوعوع. ترفقي، حشومه حشومه، ترفقي طيح مني دابا، بغا يهربوا عليا الرجال. لا لا، ما عندهم ما يهربوا عليك، تبارك الله، ما فيك ما يتعيد. عجبتك؟ آية 20 عام، في ساكنة؟ مغرب. ساكنة في المغرب، مزيان. شنو تديري في الحياة؟ جالسة في الدار، باغا نقلب على راجل يتزوج بيه. ما شنو قريتي في الحياة ديالك انت؟ Make-up artist. واخا، بغيت نسولك. دوك القنانف ديالك ولا نفخاهم؟ لا ديال السرفقه، كندير ال gloss، بحال ال gloss. ديالك على الله خلقك بقلم في السوسيطات. السرفقي والله الا بصح كندير واحد ال gloss وقلم، حيت دابا هذه هي الخدمة ديالي. واش الله خلقك بقنانف دايرها؟ وراق طبيعيا، علاش دابا ضروري نكونوا كنا دايرين التجميل؟ انت الله يرزيني في صحتي، تا دايرة نافخه، دايرة فيهم الشحمه ديال هاد السوالم كلهم دايرة نافخه من هنا. هاد السؤال نقول لك الصراحة ديال سوق الجمعة. تقولي لي انا انت باين قنانفك منفوخين، لا تخربقي لي انت. نافخاهم نافخاهم صافي راه باين. نجمع شعري. قولي لي، من غير قنانفك دايرة شي حاجة، زايدة شي حاجة، مجمله شي حاجة، قوليها. لا صح، ما كاين والو. ها بغيتي تصيفطي نحيد الكاميرا؟ ماشي نحيد الكاميرا، بغيتي نحيد ديال عكر و بغيتي نحيدهم، انا زوينة طبيعي. دابا شوفي، تبتي التباته راه زوينة، تبتي رزني، راه منين طلعتي ما ريحتيش. والله الا صيفطي الا كنبغي نضحك. ضحكي في الوقت ديالها، عاد اللي كيبين وجهه كيدوي بوجهه، يعني راه جاي على المعقول، ماشي كيتفلى. هيا دابا تا انا ما قلت لك حتى اللي حاجة. كيبقاو يطلعوا كيبقاو يديروا ما شنو داكشي، حشومه. الانسان باغي يتزوج يخرج. واخا. آية، سميت هادي آية. هادي آية. آية 20 عام، ساكنة في المغرب. اشنو قريتي في الحياة ديالك انت؟ Make-up artist. من غير make-up artist، اشنو قريتي في الحياة ديالك؟ قريت الحياة كلها وانا عندي 20 عام. واخا. قولي لي. حد الباك، حد الباك. حد الباك. واخا، انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا jamais. عزبه؟ من نيفي. والله الا بصح لا عزبه السي، اقسم بالله العلي العظيم. بغيتي نجبد المصحف نجبدو. وانا بغيت نتزوج، يكون شي راجل بعقله ظريف ومعقول، ولكن يكون كبير براش ما عندي ما ندير بهم. دابا قلتي مني فك يعني من جهة اخرى لا. والله حتى السي الا كنضحكوا، ها انا واختي كتضحك انا نضحك، والله الا كنضحك. راه ما فيش الضحك هادشي. اقسم بالله عزبه، اقسم بالله العلي العظيم تا عزبه. المهم راه الله فوق منه ومنك. الله فوق مني. كتصلي ولا ما كتصليش؟ رايس الله يا كاينه، ولكن كنقطع، يا رب اسمح لي، كنصلي بعض المرات. قولي لي كتكمي كتشيشي كتقرقري كتسكري، قوليها. ما عنديش الصفقة لا. ما تورينيش داك الشيء، انا ما قلتلكش بقاي توري فيا، انا قلت واش كديري شي مصيبة كحلة قوليها. اقسم بالله العلي العظيم لا عمرني درت شي حاجة في فمي. واخا، وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون 30 الفوق، 30 31 32 33، ماشي مشكل حتى ل 40، ويكون l'essentiel يكون ولد الناس. بلاتي، ها بلاتي بلاتي، يكون عنده ما بين 30 عام و 40 عام، ما بين 30 عام و 40 عام. والمواصفات كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون ظريف، ولد الناس، ناوي المعقول ومسؤول، يكون مسؤول قاد بالمسؤولية، بالزواج بالدار، ماشي نتكرفصوا معاه. ما عندك حتى شي شروط؟ ضروري المرأة عندها شروط. وما هادو الشروط، راه غير واحد لا كان راجل ولد الناس وقاد ومسؤول، راه هادو هما المهمين. عاد نشوفوا الزين والفورما. يعني انت ما عندك غرض في الفورما والزين؟ لا، انت انا الصفقة ماشي. دابا انا قلت لك، دابا انت قلتي لي ما عندك سوق. عنده حق شوية من الزين، ماشي شوية، المهم يكون مقبول، انسان مقبول وصافي. على كاين اللي ماشي مقبول. سبحان القبول الصفقي من عند الله، ماشي في الزين. والله شحال من وحده دابا كتكون دايرة التجميل وهذا وما فيهاش القبول، وشي وحده طبيعية، فهمت؟ بحال كيف؟ انا بحال الصفقي، انا مقبولة. منين قلتك انت؟ منين قلتك؟ واقيلا زهري طلع مع الصفقي، عرفتي الصفقي ما عنديش الزهر. ومنين جنسك؟ منين اصلك؟ عبده. عبديه. وي عاود جراحي الكبده، ولكن انا ظريفة. حتى هادشي كاع عبده مخرجاو. حشومه الصفقة يكونوا كيشوفوني عائلة، راني ظريفة. وي قلت لك زعما عبده الله يكثر خيرهم راهم مخرجين لنا d'origine، ماشي زعما الناس مخلقين مصوابين. الله يحفظك. بلاتي واحد السيد قال لي بغى يطلع مهتم بيك، بلاتي نطلعو دابا. السي رضا تفضل، اللي مهتم بهاد السيدة يتفضل، مرحبا به بكل احترام وتقدير واجلال.